ديزل. واو. واو. مرحبا للجميع. اليوم أريد أسوي كيكة بالكاكاو، وهذه كل المكونات اللي أحتاجها وهذول المواد اللي راح أستخدمها. أول شي طحين. هذا الطحين كوبين إلا ربع، الربع عوضته كاكاو، وثلاثة أرباع كوب زيت، كوب كامل حليب، كوب وربع شكر، لأن خليت كاكاو والكاكاو طعمه مر فلازم أكثر شكر، فخليت كوب وربع شكر، بيضتين، وظرفين بيكنج باودر، وظرفين فانيلا. اليوم أريد أسوي فكرة جديدة، أريد أخلي كاكاو على الوجه، فقطعت هذه الكمية وعلى بالي أخليها بالنهاية. هسه أعزل المكونات الجافة واحد، والمكونات السائلة واحد، هذولي المكونات السائلة وهذولي المكونات الجافة. بالبداية أريد أخلي ظرفين بيكنج باودر وظرفين الفانيلا وأخلطهم وأتركهم، وبعدين أروح أشتغل على بقية المكونات أو المكونات السائلة. هسه جبت بولة كبيرة، طاسة كبيرة حتى أخلط بها، خليت الشكر، خليت الزيت، وخليت البيضتين، وبديت أضربهم بالمضرب اليدوي. هذا المضرب اللي لونه أسود طبعا أنا مخليته بس للبيض، لأنه ما أحب ريحة البيض أبد. وبعد ما كملت خلطهم مرة فترة هيجي صار شكل. بصراحة أنا كنت قبل كنت أخلط لحد ما أذوب بالشكر، هسه لا، شوية وأترك. جبت المضرب الثاني وراح أبدي أخلي قسم من الطحين وأخلط. هناني إلا بين لون الكاكاو، يعني الطحين كانت ما كان مبين لون الكاكاو بيه، هنا صراحة بين اللون وحتى بين الطعم. خليت حليب وبديت أخلط. طبعا بالخلط لازم على كيفنا، لأنه الأول بولة يعني لازم الطاسة كبيرة، والخلط دائما يصير على كيف. أروح أخلي القسم الثاني من الطحين، هالمرة سويتها على قسمين صراحة. طبعا هنا من خلصت كمية الطحين تشوفون شلون العجين صار كثيف، لازم أخففه بالحليب يعني. فخليت الحليب هالمرة ما احتاجت كل الحليب، يمكن بقى بأقل من الربع بشوية. وأتصور هذه لأن كاكاو، يعني الكاكاو طبعا ما يحتاج هواي سوائل. خلاص أنا اللي هنا هذا القوام مثل ما يقول عجبني، وبقى حليب صراحة. اللي هنا أنا قبلها محضرة القالب داهنته. طبعا هذه قالب يعني اشتريته وقلت عليه من اشتريته ما احتاجه، بس طلع من أحسن القوالب بالشوي. كنت داهنته ومحضرته، وهذه العجينة صراحة مرات يعني الأكلة من المنظر مالتها أنت تعرفها راح تصير زينة لو لا. أنا من أشوف هيك منظر العجينة أتفائل بي. أرد أخلي الكاكاو، يمكن لو خليته ويا العجينة كان أحسن، بس هسه خليته بالوجه، نثرته على الوجه. كنت مترددة بهاي الخطوة لأنه أعرف أنه راح يثقل العجينة وما أعرف طعمها، بس بعد الشوي هذا شكل. طبعا لا تسألون ليش أكو حفر بيها، لأن أكو ناس أكلوا منها بس مثل ما تشوفون إنه ثقلت نتيجة ياكاوي، نتيجة الكاكاو يعني. يعني هذه دليل على انه كيكتي كانت كلش طيبة، لان اكو ناس اكلوا حتى اللي بقى بالقالب. هذا شكلها الاخير.
صراحة راح أكررها هذا الكيكة، أريد أعتمدها هواية، بس بالمرة الثانية أريد أخلط الكيكو بالعجينة.